حلقة جديدة و raid جديد، AK كامل اخذه وموارد 17 ticket rush. دور دور الافران جوا واصعد فوق. باب اكو leather hatch، بس ما استوى شيء، ما اتوقع اكو فوق بعد شيء. فران في تحت صوت فوق. Okay، وينه؟ بس أول فوق بس. انا تحت 10,000. يلا loot، 21,000 stone اخذت. الثلاجة بعد، اخذ اكل. من هنا نروح لل home مو TBR. ايه، يلا loot. اصبر اصبر اصبر، دا loot بالهذا. وانا جث وين درع؟ ايه تمام. 17 ticket rush، 7 بالون AK، لابس furnace، 2 gear، 16 sword. يلا شيل شيل. 4 flex. اوه ما عندي full، خل اذب هذا full. اوقف فوق ثواني ثواني ثواني، خل اذب ال axe ما احتاجه. 28 في ال pipe. وهذا بدي شر ناخذه نحتاجه. راح اكرفت سور بال stone اللي عندي حتى اقدر احطه بمكان ما احتاج. بس هذا ما اريده، حديد. اصبر ثواني ثواني، ما يفيدنا 500، ما تفيدنا هيك قليلات حيل. gear ال gear ال gear ال gear اوقف فيه بس ثواني ثواني، اعطيني مجال. يلا اجمع حسن عندك كله، اجمع كمل loot. بس gear بعد اعطينا اياه. خشبة هاي قطعة لها راح اغير، اكتب لهم Arabic clan. تعال اكتب هنا Arabic clan بعد هاي القطعة واطلع. يلا يلا، ها قطعة، هنا قطعة بالداخل بسرعة. والبيت لا تقتلهم لا تقتلهم عادي عيفهم. حلو ال raid. تتوقع اكو شيء فوق ورا ال leather hatch؟ يلا بما كسر، لا كسر C4 وحرامات ما بس خلي اروح اذب العد وارجع لك. ما عندي مجال اشيله، ما عندي مكان احط تتاخر. ايه هسه بس خلي اروح وارجع لك. 30 second. انتظرني مو هذا، اذا شايل موارد ضمهن جوا واطلع. اوه بعد loot. هي loot زين. Hello. اكو فتحة من السقف، شباك. ال C4 يمك ظل؟ تمام. منو بالبيت؟ ريدة جبنا موارد full. بس لو بس هسه دا انزل حتى ارجع لك. لا عيف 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 عيف، خلي يلمون من جديد، عيفهم. عندنا باب نطب لهم. حتى لو اقول لك هسه بعدين من تجي. ها منو؟ انا بلا احط شيء. عبود راح اجيك تبي اكو داعي لو راح ترجع؟ اسمع، اعمل لي درع للسن. Okay، لا اجتك TBR، يلا. Okay. مثل pipe لقيت عندهم؟ حلو حلو. اوه حلو. انا برجع. اذا راح ترجع home وانا شلون اعمل لك TBR بعدين؟ شو استفاد؟ وين بالبيت؟ انت عمل لي TBR، وانا اعمل home 1 واحط اغراضي واعمل لك TBR. Okay بس هسه ايش عندي؟ درع كمل. بس ما راح نستفاد شيء، ايش عندنا هناك؟ في هناك. يلا يلا مو مشكلة. نطلع نجيب حاجة. ما في حاجة. عندنا حاجة. يلا يلا بسرعة بسرعة. يلا يلا وافق. جبت لك هذا ويا الدرع. المشكلة silver ما في شيء. انت تبغى درع؟ خذها خذها حطها عليك وانا بروح بعد. انا عندي واحدة، عندي واحدة، هاك هاك حاط. لا تطلع لا تطلع. ايه هذا البيت clan كامل. كتبت لهم قطعة؟ كيف ادخل ال clan؟ اكتب شيء بالشات. هاي تقفلتها عبود؟ هاي الثانية؟ عبود جاتها بسرعة. يلا. ايه. راح بعيد، نزل ورا الجبل وعمل نلحق عليه. يلا يا عبود ايدك. حاطين double باب وفرحة. خشب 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 خشب. هذا اخذته. في غرف، في قاعدة للهاي. شنو؟ في قاعدة شو اسمه؟ لل esoteric. اكتب شيء بالشات. ارسلت لك يا اكس. فواز. اكس فواز، حط clan join clan space join. انا ما كتبت هاي مال clan join. لا. مو مشكلة، مو مشكلة. يا سلام، كذا انت ما دخلت معنا. ماكو، ما يقدر يكتب، ماكو. يلا يلا، مو مشكلة، بعدين بعدين. امشي امشي، يلا مشينا. تعال فواز. وين رحت عبود؟ فواز امشي، لا تعلق. ايوه فواز دخل. فواز روح لخير. وقف فواز، وقف. انزل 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 يا حبيبي. انا. لا لا، مو انت، مو انت، مو انت. نزلت. نزلت نزلت. لا تطلق كذا، لا. شوف شو معاه. ما معه شيء. 750 silver. يا نعم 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 نعم. okay وافقت. كيف؟ قبل ما جا واحد درع. صبت واحدة؟ ها ما انا صبت واحدة. اوه full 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 full. بس اضرب منك لو تكفني، شو تكفني؟ يلا يا ولد كملوا طلعتكم، طلعوا. نعبر على هاي الجزيرة، نمشي طالع نطلع. انا صبته واحدة وكملته. يا ولد الصدى يمه. علاء وين صرت علاء؟ انا موجود عند الجدران. okay تعال. ايوه شفت في واحد هنا. انتبهوا انتبهوا. هاي على اليمين. ايوه هذا واحد. وينه؟ لا تغلطون نفس الغلطة، الحين شوف وين بنكون. okay هسه اكيد ولا حيروح ورا ال torrent كتلة. كذا كذا. خاف بيته هذا. اتوقع انه بيته. انتبه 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 انتبه. شفته. جبته. نهيته. انتبه. راح اجرب اروح على بطفي. جا واحد منك عليه. ما ينفع تطفي. ال torrent ما يطفى. ابعد عنه ابعد عنه، روح عند ال torrent. شوف الخرا. يلا ارجع. وطخ على ال torrent. ايوه. خلصت الطلقة؟ اقدر اكسره، اقدر اكسره. خلصت. لا يطلق عليك، يطلق عليك. يلا امشي امشي، ارجع منا ارجع منا. امشي امشي. من دي طور؟ شفت السقف؟ اطلع شوف. اي سقف؟ نور نور.